السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالفيسكاليتي ديال سيمستر 5، التتمة ديال الكور ديال الفيسكاليتي. ان شاء الله هذا البارتي 7 الجزء السابع اللي غادي نكمل فيه ليكسبليكاسيون ديال لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي تي في. هذا الابيزود رقم 4 بالنسبة للتي في. ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على لي زوبيراسيون اكزونيري. في الفيديو الماضي كنت هضرت لكم على لي زوبيراسيون اللي هما اوبليغاتوارمون امبوسابل، يعني لي زوبيراسيون اللي هما يعني اوبليغاتوارمون تاكسابل، يعني تخضعوا للتي في. دونك بالنسبه لي زوبيراسيون ايكونوميك كما كتعرفوا، بالنسبه لا كونطابيليتي ماروكين كاين لي زوبيراسيون اللي هما كيدخلوا في لو شون دابليكاسيون ديال تي في، وكاين دي زوبيراسيون اللي ما كيدخلوش لو شون دابليكاسيون دو تي في. حنا دابا كنهضروا على لي زوبيراسيون اللي كيدخلوا لو شون دابليكاسيون دو تي في. هنايا كاينين دي زوبيراسيون اللي هما اوبليغاتوارمون اللي هما امبوسابل كتطبق عليهم تي في. فهاد لو شون دابليكاسيون دو تي في يعني لي زوبيراسيون اللي هما اللي كاين داخلين في لو شون دابليكاسيون دو تي في، كاينين واحد الحالات خاصه هما الاكزونيراسيون. كاين واحد الاعفاءات من التي في، يعني ما كتخلصش التي في، ما كديرش ديكلاراسيون ديال التي في. دونك هادشي اللي نهضروا عليه ان شاء الله اليوم. دونك لي زوبيراسيون اكزونيري يعني العمليات المعفاة من الضريبه تي في. Ce sont des opérations qui entrent dans le champ d'application de TVA كما قلت لكم. يعني هاد لي زوبيراسيون اكزونيري راه داخلين في لو شون دابليكاسيون دو TVA، mais ils sont exonérés معفيين من الضريبة على القيمة المضافة التيفية pour des considérations d'ordre social, économique et culturel، على حسب اعتبارات تقدر تكون اجتماعية ولا اقتصادية ولا كولتيرال. دوك غنشوفوا هادشي كيفاش. دونك هنا بالنسبة لي زوبيراسيون اكزونيري اون ديستانك اون 3 كا، كنميزو بين 3 الحالات. كاين l'exonération sans droit à déduction, exonération avec droit à déduction et régime suspensif. دونك هادو هما لي 3 كا اللي كاينين. دونك غنهضر لكم عليهم ونشرحوا لكم باش تفهموا، باش تعرفوا شنو هما لي زوبيراسيون اكزونيري، شنو هما هاد لي زوبيراسيون اللي هما معفيين من الضريبه على القيمه المضافه من التي في. دونك نبداو بلي زوغنيراسيون sans droit à déduction. Exonération sans droit à déduction. نهضروا عليها دابا. دونك انا غنحاول انني ما نكثرش، حيت هذا الشيء شويه الا جينا نديطايو فيه راه بقينا هنا، حيت داكشي كثير بزاف وكاين لي زوبيراسيون بزاف. المهم انا غنحاول نعطيكم المختصر المفيد. ليسونسيال هما انكم تفهموا، ماشي بالضروره انكم تعرفوا جميع لي زوبيراسيون اللي كاينين. الا بغيت تعرف جميع لي زوبيراسيون غتمشي ل سي جي اي لو كود جينيرال دامبو، وعاد تدخل لارتيكل مثلا 91 غتلقى جميع لي زوبيراسيون اللي داخلين في الاكزونيراسيون سون دروا اديكسيون. غتمشي لارتيكل 92 غتلقى ليكزونيراسيون افيك دروا اديكسيون. غتمشي لارتيكل 94 غتلقى الريجيم سسبونسيف ديال ليكزونيراسيون. مثلا غتمشي لارتيكل 93 غتلقى دوك لي كونديسيون باش تكون اكزونيراسيون. المهم هنا اللي بغى يطيي مزيان راه يمشي للسي جي اي لو كود جينيرال دامبو، المدونه العامه للضرائب. راه كاينه الفيرسيون فرونسيز وكاينه الفيرسيون اغاب، كاينه نموذج باللغه الفرنسيه ونموذج باللغه العربيه. حتى اللي جا صعيب شويه انه يفهم باللغه الفرنسيه ممكن يمشي يتيليشارجي، يكتب غير في الريشيرش في جوجل المدونه العامه للضرائب مثلا 2019 ولا 2020 ولا 2018، غيدخل يقلب على هذا الارتيكل، هذا الفصل ولا الماده 91 يخرجوا ليه داكشي. دونك انا غنشرح لكم شنو كنعنيو اكزونيراسيون سون دروا اديكسيون. دونك اكزونيراسيون قلنا هو الاعفاء من التي في، يعني ما كتخلص هذيك التي في دي للدوله. دونك الدوله معفيه، عطيك الاعفاء. دونك بالنسبه للاعفاء قلنا كاين 3 الحالات: exonération sans droit à déduction، يعني كاينين دي زوبيراسيون اكزونيري من التي في
ولكن سون دروا ا ديديكسيون، يعني بدون حق انه يكون عندك واحد الخصم. كيفاش؟ exonération sans droit à déduction كتعني بان l'entreprise ne collecte pas la TVA. يعني l'entreprise ne collecte pas la TVA. la TVA collectée يعني TVA facturée. يعني l'entreprise من كتبيع لشي كليان راه ما كتفاكتيريش عليه التيفيا، ما كتفاكتيراش عليه جامي. l'entreprise ne collecte pas la TVA يعني ما كتفاكتيريش التيفيا على لي كليان. مثلا انت تبيع شي كليان راه ما كتزيد، ما كدير لي فاكتور، راه ما كديرليش التيفيا، يعني ne collecte pas la TVA. l'entreprise ما كتجمعش التيفيا للدولة. et elle n'a pas le droit de récupérer la TVA sur ses achats. يعني هنا بان لونتربريز ما عندهاش الحق ايضا انها تريكيبيري لا تيفيا. يعني مثلا شرات عند واحد الفورنيسور وحسب عليها التيفيا. نورمالمون حنا راه كنعرفوا ملي كتكون مثلا اشرا ديال شي حاجه مارشونديز ديال شي حاجه كتكون ايطا تيفيا ريكوبيرابل. لونتربريز كتريكيبيري التيفيا. هنا ما عندهاش حق انها تريكيبيري التيفيا. واخا كتشري مثلا بالتيفيا حسبها عليها هذاك السيد اللي شرات عنده ما كتريكيبيريهاش. يعني ما كتفاكتوريش التيفيا على لي زاشا ديالها وما كتريكيبيريش التيفيا على عفوا ما كتفاكتوريش التيفيا على لي فونت ديالها وما كت عفوا باش تفهم مزيان قلنا ما كتفاكتوريش التيفيا على لي فونت ديالها. يعني ملي كتبيع شي كليان راه ما كتفاكتوريش التيفيا، يعني ما كديرش الكوليكسيون ديال التيفيا. اي ما كتريكيبيريش التيفيا على لي زاشا ديالها. دونك هذا هو exonération sans droit à déduction. هنا باش تفهموها، يعني متى نقولوا les opérations exonérées sans droit à déduction signifie que l'entreprise ne collecte pas la TVA sur ses ventes et n'a pas le droit de récupérer la TVA sur ses achats. دونك هذا هو الشرح ديالها بالضبط. ليكزامبل مثلا البرودوي دي بروميير نيسيسيتي. هنا كنتكلموا على لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي بحالاش بحال لي فارين لي سكر لي لو لي بحال هكذا. مثلا كاين اوسي دوك لي جورنو لي بيبليكاسيون لي فيلم، كاين لي زوبيراسيون فينونسيير ديال ليطا، كاين لي زاكت ميديكو. المهم عاد تمشيو لارتيكل 91 ديال سي جي اي غتلقاو فيه جميع هاد الوقائع، غتلقاو مكتوبين جميع الحالات. هادشي راه ماشي مهم، نتوما ليسونسيال هما انكم تعرفوا تفهموا شنو هي اكزونيراسيون سون دروا ا ديديكسيون. دابا نشوفوا ليكزونيراسيون افيك دروا ا ديديكسيون. هادي افيك دروا يعني عندك الحق تستافد من تيفيا ريكوبيرابل. دونك هذه هي exonération avec droit à déduction. هنايا لا ميم شوز، لونتربريز نو كوليكت با لا تيفيا. يعني ملي تبيع لشي كليان راه ما كتفاكتوريش عليه التيفيا، يعني ما كايناش التيفيا ايطا تيفيا فاكتوري، يعني ما كتكوليكتيش التيفيا ليطا. مي elle a le droit de récupérer la TVA sur ses achats. يعني عندها الحق انها تريكوبيري لا تيفيا. يعني ملي كتشري عند واحد الفورنيسور شي حاجه يعني عندها الحق انها تريكوبيري التيفيا ريكوبيرابل. دونك ليكزومبل ديال هادشي مثلا لي زوبيراسيون ديكسبورتاسيون دي بيان اي دي سيرفيس. لي زونتربريز اللي كيديروا ليكسبورتاسيون ديال لي بيان سيرفيس، دونك هنايا ما كيكوليكتيوش التيفيا ولكن تيريكوبيريو التيفيا ريكوبيرابل. مثلا لي ترونسبور انترناسيونال اوسي حتى هو. مثلا لي زوبيراسيون دو كونستركسيون دو موسكي، يعني مثلا الشركه مكلفه في بناء ديال المساجد، دونك هي ما كتكوليكتيش التيفيا ليطا، او بالمقابل كتريكوبيري التيفيا. يعني ملي كتشري مثلا دي مارشونديز ولا دي ماتيير بروميير ولا شي حاجه راه كتريكوبيري التيفيا ديالها من عند ليطا. واللي بغى يشوف لي ديتا ديال هاد لي زوبيراسيون اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون يشوف الارتيكل 82 دي من سي جي اي. دونك باش تفهم مزيان شنو هو الفرق بين اكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون اكزونيراسيون افيك دروا ا ديدكسيون، الاعفاءات مع الحق ديال الخصم وبدون حق الخصم. بالنسبه لاكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون لونتربريز نو كوليكت با لا تي في، يعني ما كتفاكتوريش التي في
او ما كتردش، ما عندهاش الحق انها تستعرض تيفيا ريكوبيرابل، يعني ما كتفاكتوريش تيفيا، ما كتكوليكتيش تيفيا وما كتستافدش من تيفيا ريكوبيرابل. بالنسبه للاكزونيراسيون افيك دروا ديديكسيون لا ميم شوز، لونتربريز ما كتكوليكتيش تيفيا، يعني ما كتفاكتوريش تيفيا، بالمقابل عندها الحق انها تستافد من تيفيا ريكوبيرابل. دونك مفهوم؟ نعاود لكم مره اخرى باش تفهموا. ليكزونيراسيون سون دروا ا ديديكسيون، والفرق بينه وبين الاكزونيراسيون افيك دروا دو ديكسيون هو ان لونتربريز ما كتفاكتوريش تيفيا على لي كليان ديالهم في لي دوكا. ديفيرونس بيناتهم ان سون دروا ا ديديكسيون ما عندهاش الحق انها تريكيبيري تيفيا على لي زاشا ديالها. باغ كونطخ افيك دروا ا ديديكسيون عندها الحق انها تريكيبيري تيفيا على لي زاشا ديالها. دابا نشوفوا الحاله الثالثه اللي هي لو ريجيم سسبونسيف. دونك بالنسبه لهذا الريجيم هذا سسبونسيف، هذا ريزيرفي انيكمون بور لي زونتربريز اكسبورتاتريس، يعني غير دوك الشركات اللي كيديروا الاستيراد والتصدير هما اللي كيستافدوا من هذا الريجيم ديال سسبونسيف، يعني هذه الحاله ديال الاعفاءات من التيفيا. دونك بالنسبه للريجيم suspensif, c'est un système dans lequel un assujetti à la TVA est autorisé à recevoir, en suspension de TVA bien sûr, des produits et des services à son exploitation ou qui a pour objet de reporter à un stade ultérieur le paiement de la TVA. Donc هذا هو الشرح ديال ريجيم سسبونسيف. يعني بعبارة أخرى هذا الريجيم سسبونسيف أن هاد لي زونتربريز اللي كيديروا ليكسبورطاسيون لامبورطاسيون عندهم لو دروا انهم يشروا اور تاكس، يعني اي حاجه بيشروها مثلا لي مارشانديز ولا لي ماتيير بروميير مع صفه عامه لي برودوي لي سيرفيس اللي عندهم علاقه بالاكسبلوطاسيون ديالهم كيشروهم اور تاكس. علاش؟ لانهم ils sont suspendus de la TVA، الدوله عفاتهم من الضريبه. دونك شنو هو الهدف من هذا الريجيم سسبونسيف؟ الهدف من هذا الريجيم سسبونسيف هو ان الدوله كتساعد هاد لي زونتربريز اكسبورطاتريس باش تكون عندهم واحد لا كومبيتيتيفيتي في لو مارشي انترناسيونال، حيت الا كانوا هاد لي زونتربريز اكسبورطاتريس كيخلصوا التيفيا مثلا تيشرو شي حاجه تيخلصوا التيفيا، دونك هنايا هذا كيموناسي لي كومبيتيتيفيتي ديالهم، يعني كي لي كو دو برودكسيون يتزادوا ليهم. دونك الدوله كدير لهم واحد الريجيم سسبونسيف باش تعاونهم باش تعفيهم من الضريبه باش يقدروا انهم يكونوا كومبيتيتيف في لو مارشي انترناسيونال. و اوسي هذا الريجيم سسبونسيف هو بور اوبجي دو روبورتي ان ستاد التيور لو بايمون دو لا تي في، يعني كيساعد هاد لي زونتربريز يعني كيكونوا باش ياخروا الخلاص ديال التيفيا. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون ديال اليوم. وبالنسبه لهذا الريجيم سسبونسيف اللي بغى يعرف عليه اكثر يمشي لارتيكل 94 ديال دو سي جي اي. دونك بالنسبه للشرح ديال اليوم شرحت لكم ليكزونيراسيون، يعني زوبيراسيون اكزونيري على المعفيين من التيفيا اللي شفنا ثلاث الحالات. اكزونيراسيون سون دروا ا ديديكسيون اللي قلنا فيه بان لي زونتربريز ما كيفاكتوريوش التيفيا على لي كليون ديالهم او ما عندوش الحق انهم ريكيبيريو التيفيا على لي زاشا ديالهم. باغ كونطخ ليكزونيراسيون افيك دروا ا ديديكسيون لي زونتربريز ما عندهمش الحق انهم يفاكتوريو التيفيا على لي فون ديالهم وعندهم الحق انهم ريكيبيريو التيفيا على لي زاشا ديالهم. بالنسبه ريجيم سسبونسيف قلنا انه خاص ريزيرفي uniquement pour les entreprises اللي كيديروا ليكسبورطاسيون لامبورطاسيون، اللي هو واحد المساعده اللي كتقدموا للدوله لهاد لي زونتربريز ان لي زاشا ديالهم كتكون اور تاكس. علاش؟ باش يشجعوهم باش يكونوا كومبيتيتيف في المارشي انترناسيونال. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنهضر لكم على واحد الحاله اخرى اللي هي لي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون، يعني كيكونوا دي زوبيراسيون اللي هما مثلا اكزونيري معفيين من الضريبه، ولكن لونتربريز كدوموندي انها تخلص الضريبه بوغ دي كونسيديراسيون ما عرفت، يعني كاين شي سبب غنشوفوا ان شاء الله علاش هاد لي زونتربريز واخا هم معفيين من الضريبه واحد لوبيراسيون كيديروها معفيه من الضريبه كيطلبوا انهم يديروا الديكلاراسيون ديال التي في ويخلصوا التي في. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.